البرمجة لليوم هي عبارة عن تخاطب بين ملف إكسل مغلق. نذهب ونفتح هذا الملف ونأخذ جدول بيانات منه ونلصقه في هذا المكان من A10 لل E29. فإذا الملف هذا يحتوي على برمجة. هذه البرمجة تقوم باستدعاء نافذة لكي نختار منها ملف اسمه MDR. نلاحظ هذا الملف تم فتحه وإغلاقه ولصق المحتوى في هذا المكان. لنستدرج خطوات التنفيذ. أننا عندما نطلب البرمجة أولا توقف حركة الشاشة ثم تعود حركة الشاشة. الآن تظهر النافذة التي يحدد منها الملف الإكسل الذي يحتوي على البيانات. الآن الملف الإكسل تم فتحه، والآن نستعرض ما هو موجود في هذا الملف ويتم تحديد المجال، ثم ننتقل إلى الملف الأساسي ونحدد مجال معين ونلصقه ونغلق الملف الذي كان يعمل عليه ونحصل على النتائج. البرمجة بسيطة جدا، نشرحها بأسطر قليلة. أولا إيقاف حركة الشاشة، ثم نستدعي النافذة لكي نحدد ونقول ونتحسس إذا لم يتم اختيار ننتقل إلى الأخير. أما إذا تم اختيار الملف الذي يجب أن يفتح يطلب نسخ مجال منه وننتقل إلى الملف الإكسل التالي ونحدد منه خلية A10 ويتم اللصق في هذه الخلية، ثم نغلق الملف الذي تم منه النسخ. وآخر برمجة هي إعادة حركة الشاشة. من البرمجيات المهمة أن نتخاطب مع ملف إكسل مغلق يتم فتحه ونسخ مجال منه وإعادة إغلاقه. المستخدم في هذه الحالة يحصل على نتائج بشكل مبسط وسريع ومبرمج. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة. معكم مبرمج جوزيف قسطنطين. أتمنى أن تكون البرمجيات التي نرسلها كل يوم مفيدة لكم وتطور عملكم البرمجي ضمن إكسل فيجوال بيزك.